الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال والتابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين إقامة الصلاة. قال الله الحكيم في كتابه الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. عن الإمام العسكري عليه السلام في تفسير قوله عز وجل وأقيموا الصلاة قال: فهو إقامة الصلاة بتمام ركوعها وسجودها وحفظ مواقيتها وأداء حقوقها. وقال الإمام العسكري عليه السلام: إذا توجه العبد إلى مصلاه ليصلي قال الله تعالى لملائكته: يا ملائكتي
ألا ترون عبدي هذا كيف انقطع عن جميع الخلائق إلي، وأمل جودي ورأفتي، أشهدكم أني أخصه برحمتي وكرامتي، فإذا سلم من صلاته سلم الله عليه وسلمت عليه ملائكته. وقال الإمام الباقر عليه السلام للمصلي 3 خصال إذا هو قام في صلاته حفت به الملائكة من قدميه إلى أعنان السماء، ويتناثر البر عليه من أعنان السماء إلى مفرق رأسه، وملك موكل به ينادي: لو يعلم المصلي من يناجي من فتل. فإلى كافة المستمعين المؤمنين أهل الهدى والتقوى عباد الله، قد حضرت الصلاة فتهيئوا إليها وتفرغوا لها وأقبلوا عليها وأجيبوا داعي الله، والتحقوا بصفوف صلاة الجماعة تربحوا الدنيا والآخرة. جعلنا الله وإياكم جميعا من المصلين المخلصين، ونسأله القبول بفضله وبفضل الصلاة على محمد وآل محمد.